عام 1071 ترك تيموجين والدته وغادر برفقة والده إلى قبيلة أونجلا ليخطب له فتاة من بنات القبيلة. لا تبكي بني، لا تبكي. ستغيب عني لسنة واحدة وأنت تعرف كيف تهتم بنفسك، صحيح؟ تيموجين. هاي تيموجين، تصرف كرجل حقيقي. خذوا الآن. هيا. يا زوجاي، سوف تمر بالتتار. خذ مزيدا من الرجال. ذاهبون بهدف الزواج، لا لزوم للرجال أبدا. لا تقلقي، الله سيرعانا. إذن كونوا حذرين. اطمئني. وأخيرا خرجنا من مخيم التتار. أنتابع؟ أبي، أليست قبيلة أونجلا خلف البحيرة؟ بلى، ولكنها في الناحية الأخرى من الجبل. تودو، لقد تأخر الوقت، فلندخل إلى الغابة وننصب الخيام. بني، تودو. نعم. أشعل النار وجهز الطعام، سأتمشى قليلا مع تيموجين. سيدي، دعنا لا نشعل النار، سنأكل اللحم مع المياه. اطمئن، سنصل قريبا إلى مخيم قبيلة أونجلا. أبي، المكان جميل هنا. صحيح. إذا خطبت إحدى فتيات قبيلة أونجلا ستبقى هنا لمدة عام. أعرف ذلك. حسنا. سيضطر ياسوغاي في طريقه إلى قبيلة أونجلا للمرور بمخيم التتار، لذا لما لا تطلب من التتار أن يساعدوك في التخلص منه؟ تريدين أن أطلب مساعدة التتار جدتي؟ إنهم يكرهون كل فرد من المغول. إلى متى سوف تبقى مغفلا وأحمق؟ جدتي، سمعا وطاعة. ليذهب أحدكما إلى التتار في الحال. حاضر. أبي، سمعت أن رجال نوزانيا أقوياء وأشداء، صحيح؟ صحيح.
كانوا يعيشون من الصيد، وكانت قبيلة كيدان تضطهدهم. كل فرد من نوزانيين يمكنه أن يمتطي الحصان ويطلق السهام. نعم، إنهم محاربون أقوياء. غالبا ما يقال إنه إذا زاد عدد أفراد القبيلة عن 10,000 لا تهزم أبدا. ثم ولد وانيا أجودا قائد ثورة قبيلة نوزانيين. بعد سنوات أطاح بسلالة لياو، ثم استولى على عاصمة قبيلة سونغ وقبض على أباطرتها. والآن أصبحت قبيلة جين قوية وتسعى إلى عبور نهر الجنجية والسيطرة على كل البلاد. لماذا شعب قبيلة هان ضعفاء وبخلاء هكذا؟ بني، لديهم أيضا أبطال كيوفي وهايتشينتو، كما لديهم قادة ورجال أقوياء. ولكن أبي لم لا ند لهم يا ترى؟ لأن إمبراطورهم كان رجلا سيئا لا يميز بين الخير والشر، لذلك الأشرار يتحكمون بالأخيار. ثم قتل يوفي على يد ضابط من قبيلة كوينكي. سيدي، لا يبدو الطريق صحيحا. أرى فتاة هناك، لنسألها. حسنا. يا بني، كيف الوصول إلى قبيلة أونجيلا؟ هذه قبيلة أونجيلا. من أنتم؟ نحن من قبيلة كيان المغولية. من أنت؟ أدعى بورتي وأنا من أونجيلا. من أنت؟ أدعى تيموجين. أين يقع منزلك يا صغيرة؟ يقع بيتي هناك. بورتي، مع من تتكلمين صغيرتي؟ هذا هو والدي. ها؟ من أرى؟ يوشيتان العزيز؟ عزيزي يا سوغاي، أهلا بك. ماذا أتى بك إلى هولندير؟ رياح الخريف. بورتي، هذا بطل من سلالة أصيلة، زوج عمتك كيرلين. هيا حييه. أهلا بك. أهلا. هذا هو ابنك؟ تيموجين، هذا هو عمك. مرحبا. أنت وكيرلين لديكما وريث مهم. يوجد بطل آخر في البلاد. هيا تفضل. هيا. هل سمعت بالخبر؟ ماذا؟ أتى ياسوغاي لكي يقدم عرض زواج. هذا رائع، تحقق حلمك. تفضل. أي حلم؟ البارحة كنت قد حلمت بأن هايدون كين جلب إلي الشمس والقمر ووضعهما بين يدي. حقا؟ هايدون كين هو بطلنا، تحقق الحلم. إن الشمس والقمر يرمزان إلى الخان وإلى زوجته أيضا، وها أنا اليوم سأحمل بين يدي هايدون كين حقيقيا أخيرا. وبورتي كم يبلغ عمرها؟ 10 سنين. بورتي، ما هذا الشيء ذو ال4 أرجل الموجود في خيمتك؟ ماذا؟ هذا الشيء الطويل والمربع المغطى بجلد الحمل. تقصد السرير. إنه مكان للنوم. ولماذا علينا أن نمتطيه؟ النوم فوق الأرض يشعر المرأة بالدفء ويبعد الرطوبة. إذن هو سرير، ولكن ما هذا الشيء الناعم والملون الموضوع على السرير بورتي؟ هذا لحاف حريري، جميع الناس في السهول يستعملونه. إنه أخف وأنعم من الفرو. حسنا، ولكن ماذا في داخل الكيس الأزرق قرب السرير؟ هذه كتب، وهي بلغة كيدان ونوزانيين واللغة الصينية. أتعرفين القراءة؟ أعرف بعض الأحرف فقط. هل تريد مني أن أعلمك القراءة؟ لا. لماذا؟
السيوف وحدها تنتقم لأسلافنا المغول، بما تفيدنا القراءة. قراءة الكتب تزيد من حكمة المرء. وكيف تكون الحكمة موجودة في الكتب؟ انظرا إليهما كأنهما يعرفان بعضهما. لقاؤهما هدية من السماء فعلا صديقتي كوشان، لذا أرجو أن توافق على زواج ولدي من ابنتك بورتي. تدرك جيدا يا صديقي ياسوغاي أنه لا يمكن لأي فتاة أن تبقى وتعيش في بيت أهلها إلى الأبد، لذلك أوافق، وبملء إرادتي أن أعطي ابنتي إلى ابنك. أحضر الشراب هيا. حاضر. صديقي، الشاي من دون حليب الأحصنة أو الملح ليس لذيذا. هذا شراب شعب الهان، نصيحة لا تكثر فقد تدمن عليه. شعوب الهان الذين يشربون الشاي لا يمكن مقارنتهم أبدا بقبائل نوزانيان الذين يشربون حليب الأحصنة الذي يجعلهم أقوياء. عزيزي ياسوغاي، تذوق الشراب الذي يحضره شعب الهان. أي نوع من الشراب هذا؟ تعرفين، كل شيء هنا جميل. بورتي، هل سلالة جين أكبر وأغنى من هذا المكان؟ بالتأكيد، إنهم يعيشون داخل جدران المدينة ويملكون خيرات لا تحصى. إذا كانوا كما قلت، فكيف يمتطون الأحصنة ويطلقون السهام ويرعون الماشية؟ ألا تعرف هذا؟ إنهم يزرعون ويحكون الثياب، لا يحتاجون إلى رعاية المشي والقطعان، ما عدا الجنود طبعا تيموجين. لا يضطر الأشخاص العاديون إلى امتطاء الخيول ورمي السهام. شعب لا يمتطي الأحصنة ولا يرمي الأسهم، يجب ألا نخاف منه أبدا. أمر منطقي. انظري، الكلب آت نحونا. ولكنه كلب حراسة. لا تجعل الكلب يبقى قريبا منا. لماذا؟ هل تخاف الكلاب أيها الجبان؟ لا تخيفني الذئاب والنمور، ولكن الكلب يخيفني. لقد عضني كلب ذات مرة بورتي. سيد الصغير، السيد ياسوغاي قادم، هيا بسرعة. حسنا. عد وأخبر سيدك تليهوتاي أننا نحن قبيلة التتار لن نشكره على معلوماته حركتي في المستقبل. حسنا. موزياليتو، ماذا سنفعل؟ عمي، هل يمكنك أن تتغلب على ياسوغاي؟ تعاركنا مرة وأنزلني عن الحصان من الجولة الأولى. يجب أن أقتله وأن أسمي ولدي العتيد على اسمه يا عمي. كما تريد. اسمع، اجمع الرجال واعترضوا طريق ياسوغاي. حاضر. مهلا، أظن أن لدي فكرة نستطيع التخلص منه دون أن يقع ضحايا. كيف ذلك؟ أخبرنا، ما هي الفكرة؟ سأخبرك عندما يمر ياسوغاي من هنا. اطمئن ولا تقلق بشأن تيموجين، سأهتم به بشكل أفضل من بورتي. أرجو ألا تدلله، ولكن إذا اقتضى الأمر عنف. تعرف أنني أحبه كثيرا، سأؤدبه ولكن من دون عنف. أهلا بك تيموجين. شكرا لحسن ضيافتك، ونترقب زيارتك. تيموجين، يجب أن تتعلم من عمك. يجب أن أذهب. إلى اللقاء أبي، رحلة آمنة. بالتوفيق يا سوغاي. سيدي،
سيدي، إننا نقترب من مخيم التتار. إنه قادم. هل هو وحده؟ معه مرافقه. جيد، تحضروا واجلسوا جميعا. قل لي، ستقتل ياسوغاي اليوم؟ لا تقلق زلمبوها، وفق عادات المنطقة هنا إذا مر راكب بوقت العشاء عليه أن يترجل عن حصانه ويتعشى مع المضيف دون أن ينتظر منه دعوة. المضيف يقدم له العشاء والشراب وكل ما يريد. هذه من التقاليد المتوجب على المضيف أن يقوم بها نحو ضيف. عداؤنا مع المغول قائم منذ أجيال. لو كان ياسوغاي يفكر مثلك لكنت ميتا منذ 10 أعوام عندما اختطف زوجة شيليدو. سيدي، هناك أشخاص يخيمون في الغابة. ماذا؟ أنا شن غارة؟ لسنا من سارقي الأحصنة، علينا أن نبدي احترامنا للضيف. ماذا لو كانوا من التتار؟ أرجوك سيدي، كن على حذر. أيها الضيفان المميزان الآتيان من بعيد، عند أسفل جبل شكير تعيش قبيلة التتار المضيفة، فلنقدم شرابا لائقا ينعش الضيفين. توقفنا لنروي عطشنا ونظهر للمضيف لطفنا، إلا أن علينا أن نسرع في رحلتنا، لذا لا يمكننا أن نشرب الكثير ونتأخر. حسنا، تفضل. أحضر وعاء. في الحال. اجلسا. من أين تأتيان؟ من قبيلة أونجيلا. من قبيلة أونجيلا. لقد قطعتما مسافة بعيدة. رائحة هذا الشراب لذيذة، تفضلا واشربا. المشاعر في الكأس أعمق من بحيرة، عندي أشياء أريد قولها ولكنني لا أستطيع. اشرب من دم يتيم مسكين، أقابل الشر بشر أشد. العين بالعين والسن بالسن، والبادئ أظلم، لذا لا تستطيع أن تلوم أحد، أن تلوم أحد. ياسوغاي، هل تعرفت على هذا الولد؟ إنه ابن تيمزونغ الوحيد ويدعى زلمبوها. قتلت والده. أعطاك الشراب السام كي يقتلك، ونحن الآن أصبحنا متعادلين تماما. ميونزياليتو، عادة تحل خلافات المنطقة في ساحة المعركة. يمكن لأعداء اليوم أن يتعشوا معا. لما طعنتني في الظهر مثل السارقين؟ لو كنا فعلا كالسارقين لكنا أرسلنا آلاف الرجال ليعترضوا طريقك ويقتلوك ويقطعوك إربا إربا، ولكن بما أنني أراك اليوم تتصرف بشجاعة سأدعك تموت محافظا على جسدك. سفلة أنت أيها الولد المخادع، رغم أنك بطول العجلة إلا أنك حقير وشرير. سينتقم رجالي لموتي وسيقتلون كل رجل من التتار يكون أطول من العجلة. ياسوغاي، حافظ على أنفاسك لكي تكلم زوجتك. عد فورا إلى البيت حتى لا يأخذ السم مفعولة
وترى كيرلين وتخبرها بأنها ستصبح أرملة. فلنذهب. سيدي سيدي، يجب أن نذهب حالا. سيدي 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 يا سوغاي، سيدي لا تمت أرجوك. سيدي أرجوك سيدي لا تمت سيدي. بسرعة الحقني. إيسوغاي. ماغليكا. ماغليكا؟ أنا إلى جانبك. ماذا؟ ماغليكا، ذهبت لأقدم عرض زواج لتيموجين ونصب التتار لي فخا، وأنا في طريق عودتي أسرع إلى قبيلة أونجيلا وأحضر معك تيموجين. سأذهب في الحال. لا تخبره بما حصل. جدتي، لقد دس التتار السم ليسوغاي وهو ينازع الآن. ما رأيك؟ أصبحت أنا قائد قبيلة المغول أخيرا. تروى ولا تتهور. لا تنسى أن لديه إخوة وهم أحق منك، ولا تنسى أخاه ماغليكا لن يتركك. وتيموجين أما زال حيا؟ تيموجين ذهب إلى قبيلة أونجيلا وبقي عند ديكوشان. إنه يثير المشاكل، عليك التخلص منه. اسمع أرجوك، فلتطمئن كارلين لبقاء تيموجين عندنا، سنعتني به. أبدا سيدتي، لم تعني هذا، لكن تريد فقط أن ترى تيموجين وستعيده بعد ذلك. انظر إليه بنفسك، إنه في بيته ويعتبر فردا منا. لذا أطلب منك لو سمحت أن ترجع وتخبر كارلين ألا تنسى عاداتنا، والتي تفرض على الرجل أن يعيش مع خطيبته مدة سنة، وطبعا عليها أن تحترم كل عاداتنا. سيدتي، أرجوك أن تسدي لي هذه الخدمة. اسمحي لتيموجين أن يعود معي. إذا متى تريد أن تعود به؟ في الحال. أولا تريد أن يرتاح الحصان؟ لا تبالي، حصاني قوي جدا. بما أن الأمر هكذا يجب أن تسمحي له بأخذه. شكرا، شكرا جزيلا ديكوشان. ما بك بورتي؟ مما تشكين؟ هل ستعود تيموجين؟ لا أريد أن تتفوهي بالحماقات. وفق التقاليد يجب أن أبقى هنا معك حتى نتزوج وتأتي معي. لقد حضرت لك
جوادا قويا. عندما تعود لن أدعك تتركني مجددا تيموجين. انتظريني بورتي. سأنتظرك. أصبحا لا يفترقان أبدا. ما كان يجب أن تدع تيموجين يذهب. هذا مخالف للأصول. أنا أعتقد أن ثمة خطبا قد حدث لعائلته. تيموجين قد لا يعود إلينا أبدا. ألم يعودا حتى الآن؟ لا، لم يحضر حتى الآن. تيموجين لم يعد بعد. سيعود يسوغاي، مؤكد سيعود، ويجب أن تنتظره. أترك بعدي مجموعة من الأولاد وأرملتين لن أتمكن من الاهتمام بهم بعد اليوم. اهتم بهم من أجلي. أتمنى أن تتجاوز عن سيئاتي. اهتم بهم من فضلك. أجل سيدي، اطمئن. سأفعل. تيموجين. أبي. تيموجين مولاي، تذكر أن التتار قتلوني بالسم. عندما تلتقي بأي رجل من التتار يكون أطول من العجلة، اقتله على الفور. يسوغاي، لقد مر عام على وفاتك، وها أنا جئت اليوم ومعي أولادك لرؤيتك. أبي، لم ننتقم لوفاتك بعد، لكن اطمئن. بعد أن نقتل كل رجل من قبيلة التتار سنأتي لزيارة قبرك ونخبرك بذلك. داليتاي،
عمتي، أنا هنا. كيرلين، لما لم تأتي مع أولادها؟ لقد ذهبوا لزيارة قبر ياسوغاي. ماذا؟ كيف تتأخر عن حضور حدث مهم هو الاحتفال التذكاري لتكريم أسلافنا؟ هذا أمر لا يطاق. عمتي ويلبو، أظن أننا ربما تأخرنا في أن نبدأ بالاحتفال. سوف نبدأ الاحتفال في الحال. أسلافنا المميزون نحن هنا اليوم مجتمعون، كل أفراد تايشيو وزوركي، وأيضا عائلة هوانغوتان، كذلك بيرزجن من قبيلة كيان، كلهم أتوا ليضعوا التقادم على المذبح. نتمنى لكم السعادة والصحة في النعيم. بارك كل قبائل المغول الموجودة والمجتمعة بحضوركم. أنعموا على شعوبنا بالازدهار وبماشية جيدة وبحياة سعيدة مديدة للجميع. سيدتي، لقد بدأت ويلبو كبيرة عائلة تايشيو الاحتفال من دون حضورك. أسرعي، إذا تأخرت دقيقة واحدة لن تحصلي على جزء من التقادم. ويلبو تريد أن تطردك من القبيلة كيرلين. يجب أن نعود بسرعة. حسنا، بسرعة، فلنعد على الفور. تفضلي، هذا يمكنك الحصول على حصة أيضا. زوجك الخان ووكن بهار كزوج أنبهار تماما، قد سمر حيا على يد التتار وسلالة جين الأعداء. لحسن الحظ أن ابنك سكابيكي قد كبر. نفس زوجك في السماء سوف ترتاح. من فضلك خذي هذا. تفضلي. شكرا لك عمتي. من التقادم. تأخرتم كثيرا. توقفي، نريد الحصول على حصة. ياسوغاي مات، لكن أولاده ما زالوا أحياء. أولا تعتبروننا من قبيلة كيان؟ كيرلين، خلال العام الماضي كنت تعيشين بيننا برخاء وطمأنينة، فهل أسأنا معاملتك يوما؟ لكنك أتيت اليوم متأخرة على حضور الاحتفال التكريمي لأسلافنا، فهل ما زلت مؤهلة لمشاركتنا حفل التقادم؟ ماذا تعنين؟ ياسوغاي قد مات لأنه ثأر من التتار انتقاما لزوجك أنبهار، وإذ بك تهجريننا بعد موته بسنة. ربما مات ياسوغاي لأنه اختطفك. أنت لم تجلبي له النحس فقط، بل جلبت له الموت المبكر. عمتي أرجوك. كارلين، عندما كان زوجك حيا أطلق علي أمام القبيلة لقب هوريجين زلاهاي. اعتقد الجميع أنني رجل جشع وبائس وأناني. ربما موته هو عقاب لافترائها علي. تيموجين، دعيني أذهب، لن أسمح له بذكر أبي بالسوء. دعيني أذهب. عمي، لما لم تدافع عنه؟ هل فقدت إحساسك بالعدالة؟
جدتي، إنه شعور رائع. أرأيت بعينك لم يجرؤ أي من أشقاء ياسوغاي أن يدافع عن كيرلين. حان الوقت لتصبح أنت الخان. وطبعا جدتي لن ينسى أحد من القبيلة أنني حفيد أنبهار. وولبو تدعو رجال قبيلة كيان إلى اجتماع في الخيمة الرئيسية. وولبو تدعو رجال قبيلة كيان إلى اجتماع في الخيمة الرئيسية. إلى أين؟ لقد استدعت وولبو فقط الرجال إلى الاجتماع. لما أتيت؟ أليست ويلبو امرأة؟ إنها زوجة الخان الراحل، وأنا كنت زوجته. تودو اسمع. نعم. جد لإليزم مكانا للجلوس بجانبي. حاضر. هل الكل هنا؟ بعد وفاة ياسوغاي لم يتم انتخاب زعيم جديد لقبيلة كيان المغولية. بصفتي كبرى أفراد القبيلة حان الوقت لأن أتكلم. حفيدي تاليهوتاي هو أكبر أبناء أنبهار. بعد وفاة ياسوغاي يبرز وحده كقائد لقبيلة كيان، لذا يجب أن يكون هو الخان. أحقا عمتي تاليهوتاي، هلا أخبرتنا لو سمحت؟ ياسوغاي كان الزعيم قبل موته، ما هي بطولاتك لتستحق لقب خان؟ حسنا، تاليهوتاي لديه ما يقوله. قد لا يمتلك حفيدي ماثرة عسكرية ترمز للقوة، لكنه يبقى حفيد الخان أنبهار في نهاية الأمر. ولكن ابني سكابيكي هو ابن وكومبهار أيضا عمتي. حسنا، لنتفق لاحقا. تاليهوتاي لديه أمر يريد أن يناقشه معكم. تاليهوتاي الكلام لك. الكل يعرف أن ياسوغاي اختطف زوجة له، وهي تلك المرأة كيرلين، زوجة أحد رجال قبيلة مياركي، وقتل تيمزونغ. ولهذا السبب أصبحت قبيلتنا مهددة بالهجوم من الأمام والخلف. والآن بعد وفاة ياسوغاي أصبحت قبيلتا مياركي والتتار جاهزتين للتحالف والانتقام في أي وقت. لذا قررت أن أهاجر المكان. يجب أن نرحل من هنا، ما عدا تلك المرأة كيرلين وعائلتها وأولادها، فلن يذهبوا معنا أبدا. أهناك من يعترض؟ من يريد أن يعارض القبيلة كلها لصالح هذه المرأة المخطوفة؟ كيانو كونتايجي؟ داليتاي؟ طبعا نتطلع إلى مصلحة القبيلة. جيد، هيا بنا، سنرحل حالا. إلى أين سترحل؟ اتبعوني فقط. ولكن لما لا تتبعوننا أنتم؟ تريدون معارضتي؟ اسمع، نحن ننتمي إلى العائلة أيضا، لما نتبعك أنت؟ ماغليكا، شوشيتاي، داليتاي، من سيذهب معي؟ لن أذهب. يمكنني أن أجد أرضا خاصة بي. أخي، دعنا نذهب الآن. هيا بنا. داليتاي، إذا أردت إنقاذ عائلتك فلا تعارضني مطلقا. هيا هيا، بسرعة بسرعة. بسرعة بسرعة، هيا هيا بسرعة بسرعة. أخي، سنذهب وحدنا؟ لن نصحب معنا تيموجين وأهلها. لكنني أشعر بالذنب تجاه ياسوغاي. حسنا، يكفي ألا نتبع أعداء، هذا هو المهم الآن. أليس علينا أن نودع كيرلين؟ وماذا نقول لها؟ إن عائلة بورزيجين قد فقدت قوتها وأصبحت تحت
رحمتي تاليهوتاي وسات شابيكي. أنت محب. كتب علينا أن نرحل. قضي على قبيلة المغول، قضي عليها